And I would like to welcome our guest speaker from Prague, Mrs. Susanna Tomaskova. This is welcome to Egypt in her own language. Today the workshop will be about developmental care, and I do believe that everyone in this room heard about the developmental care offered for preterm babies inside the NICU. Why are we learning developmental care? It's not only that it is the era of all centers caring for preterm babies, but because developmental care is does really have an impact on neurodevelopment of preterm babies. Studies have shown that even the earliest sensory impacts on the baby, or insults or stimulants that are insults as we know, can affect permanently the neuronal circuits that are being built during the latest 12 to 14 weeks of gestation. So preterm babies will have a long-term impact on their neurobehavior, on their recognition, cognitive function, and even learning deficits can occur, apart from their response to stimulants, to stresses. They will be, of course, they have accentuated responses and abnormal behavior. So developmental care proved to be helpful in this era, in this condition, to avoid later on neurobehavioral abnormalities in preterm babies. Of course, I know that some of you, as neonatologists, do perform some of the components of the developmental care, but I believe not all of the bundle of care, including all of the kangaroo care and the positioning, the noise, the control, all of this pain management. I believe we all are not doing it very well. Today we are having Dr. Dina Rabia, lecturer of pediatrics and neonatology, and Mrs. Susanna Tomaskova, and they are going to talk to us about developmental care in detail. متشكرين انكم قدرتوا تيجوا وتحضروا في الوقت البدري ده، واشكر الكوميتي اللي دعتنا الدعوه الجميله دي، ونبتدي نسمع بقى الدكتوره دينا من البايونيرز بتوع تيم النيورولوجي. بشكر كل الحضور اللي جاي الساعه 9 الصبح ان هو يسمع موضوع جديد، اوكي، بس ان شاء الله يعني يبقى كويس وتنبسطوا ان انتوا جيتوا الساعه 9 الصبح. طيب انا هتكلم عن الديفلوبمنتال كير. هو انا عايزين نوصل النهارده للبيبي يبقى في الصوره اللي هي الثانيه، وما يبقاش في الصوره الاولانيه اللي هو البيبي ستريس. المشكله في ايه؟ وانا كنت واحده منهم، ان احنا كلنا بنفكر في البيبي ان هو البيبي مش على فنتيليتر، البيبي ما عندوش سابسس، البيبي ما عندوش نيكروتايزنج انتيروكولايتس، يبقى انا كده هايله، يبقى انا كده عملت اللي عليا. فعلا كان كده في الاول بنفكر، بس بعد كده لما بنتابع البيبيز دول بنلاقيهم جايين ان انا في الاخر طلعت للام بيبي سافرنج، بيبي بيعاني وهي بتعاني معاه. فاحنا كلنا عايزين نشفت البارادايم اوف ثينكينج بتاعنا من سرفايفل اللي هو انا خرجت البيبي ده للسرفايفل اند كواليتي اوف لايف. طيب ايه هو ديفلوبمنتال كير؟ حد عارف؟ حد سمع عنه قبل كده؟ حد عارف ايه هو ديفلوبمنتال كير؟ طيب طبعا انا بشكر، احنا معانا تمريض بشكرهم جدا من مستشفى النساء عندنا. طيب الديفلوبمنتال كير ده هو approach to individualize care of infants to maximize neurologic development and reduce long-term cognitive and behavioral problems. وهي دي اللي انا بتكلم عنها. انا هتكلم عربي شويه علشان كلنا نبقى عارفين هو قد ايه مهم. ده بيحسن لي الفانكشن بتاعت البرين بتاعت الطفل، وبيحسن لي ان هو بعد ما يخرج ما يبقاش بعد كده عنده مشاكل علشان يتحجز عندي في الحضانه. طيب هي مهمه؟ مهمه. ليه مهمه؟ عشان هي ممكن تمنع السيريبرال بولسي، ممكن تمنع السيريبرال بولسي، ممكن تمنع ان البيبي يبقى عنده هيرنج لوس، ممكن تمنع ان البيبي يبقى عنده فيجوال امبيرمنت، ممكن تمنع لي الديفلوبمنتال ديلي ان هو مش عارف يخش مدرسه طبيعيه. هتمنع لي كل الكلام ده بحاجات فيري سيمبل، مش محتاجه الافات، مش محتاجه ان انا اشتري حاجات ثانيه من بره.
وكمان اللونج تيرم ستاديز قالت لي ان هو identified other important neurosensory impairment that may not become evident لغايه فين؟ بري سكول اور سكول. تيجي الام تشتكي تقول لك انا عندي ابني في المدرسه هو كان محبوس في حضانه قبل كده، والمدرسه كل شويه عماله تقول لي هو مش قادر ياخد المعلومات كلها مره واحده، مش قادر ياخد كل حاجه، مش قادر يقعد على الكرسي، مش قادر ان حد يلمسه، اول ما يلمسه بيحس ان اللمسه دي بتوجع لان هو متعود على البينفول ستيمولاي او لازم تمسكه جامد عشان يبتدي يحس. كل ده عشان ايه اللي حصل؟ النيكيو انفايرمنت. طيب احنا ليه بنتكلم عن الكلام ده دلوقتي؟ زمان كان عندنا مشاكل ثانيه اللي هو ايه؟ نخرج بيبي عايش. infant mortality rate في مصر كانت 58.7 death per 1000 live birth في 1967. preterm كانوا 39% منهم. عشان كده قعدنا فتره كتيره جدا بنفرح ان احنا خرجنا preterm من الحضانه. دلوقتي احنا 11.6 death per 1000 live birth في 2017. يبقى احنا دلوقتي لازم نفرح ان احنا بنتابع بيبي كويس وما عندوش مشاكل. طيب احنا عندنا البرين ده بتاع الطفل هو متسلم لنا جوه الحضانه، لازم تيوز ات بلازنتلي، ما ينفعش كل شويه عماله ازعجه بصوت، حاطاه في وضع غير مريح، حاطاه في حاجات كلها عماله تعمل له ستريس، عماله اسحب عينات، مش بعمل له بفرنج للحاجات اللي انا بعملها، فلازم نستخدمه استخدام كويس. طب السؤال، هو في حد هنا شغال حاجه غير نيونيتس؟ حد شغال بيدياتريك اي سي يو؟ طيب هل هو مهم في حاجه غير النيكيو؟ انا عارفه ان هو جمعه الصبح بس يعني ممكن نشارك. مهم ولا مش مهم؟ مهم ليه؟ علشان هنا باين الستيجز بتاع السي ان اس ديفلوبمنت. كل سن بيبقى عندي فيه حاجه معينه ديفلوب لغايه سن كام؟ 16 سنه، وبعد كده بيكمل تاني الهاير فانكشن. فمحدش يجي يقول لي معلش اصل انا شغال بيدياتريك اي سي يو انا مش هعمل الحاجات دي. بتتعمل وبتتعمل وبتتعمل. اوكي طيب سوزي هتكمل بس سلايدز كده عندنا وبعد كده انا Assalamu alaikum. How are you? Okay, so let me first talk quickly about some historical point which actually led to the developmental care. Do you need translation into Arabic? No? You are fine? Nurses, our nurses, it's okay? It's okay. I will try to speak slowly. So if you need any repetition, just let me know and I'll try to repeat it. So any one of you know when developmental care started? Can you guess? About 2 decades ago. About 2 decades ago. Well, it's actually much longer. So I think it started in an African country by skin-to-skin contact because well, it's with Florence Nightingale. Florence Nightingale, okay. You know why? Because even her, she tried to bring pleasant environment for her patients. So it's considered to start with Florence Nightingale because she was the one who said that all the sick people, they need nice environment to heal in the whole body and their whole soul as well. So it was very important for her to bring nice environment to the people, and then we forgot it. Because we were actually orientated to the healthcare, how to treat someone's body, but not the soul. So then we are trying to bring it back, and actually, if we talk about the neonatal developmental care, we have some important names. So one is Donald Winnicott, who was a US neonatologist and English pediatrician, and he actually developed some concept of holding environment. So for him it was important that the baby was held with mother,
and it was bonded to her, and then to the family and to the whole society. So he was the first one who actually started some kind of developmental care. Second one was Marshall Close, which was US neonatologist, or US neonatologist, and he actually opened the NICU to the family, especially to the mother. So he was the one, and you can see that it was 1960s when he actually tried to open the whole unit. So it's a long time ago when he said that it's important for the parents to be present in NICU with the preterm babies. So it's like, how many, 60 years almost? So it's quite a long time. And we just discovered that maybe in some areas quite late. So even in the 80s, I remember that the mothers were allowed maybe for an hour in the unit and they had to leave, which was not good. And he said that many years before. So that was another person who was quite important for the developmental care. Some of you maybe know the name Barry Brazelton. Yeah, exactly. So he was the one who developed some parts of the assessment for the neonate, and he was also very important because without him we wouldn't have the observation tools. So he's also a very important man in the developmental care for our NICU. So who is really a huge benefit for our developmental care is Heike Els. Why? Because she is the NITCAP founder, and she also brought us some observation tool and assessment tool of the neonates, which is very important, and we can implement these observations in our unit. I know it's quite challenging, especially if you don't have a staff in the unit, you have a lot of babies, then you need to focus on the care and on the majority things you need to do. So to do it according to the NITCAP is very difficult, and it has a lot of challenges, but she was, or she still is, a very important person in the developmental care because she tried to set up the whole program, what you can actually attend, and then you can deal with these parts from her work, and it will bring a lot of positives in your care. But as I said, it's quite challenging, especially with the time. And the thing what you actually mentioned, that there was a kangaroo care, which actually started a long time ago as well in Colombia in 1979 by those two guys, Ray and Martinez. And the reason why they actually came out with this idea, because in that area they didn't have many incubators, so they have problems how to deal with the thermoregulation, and they found out if they put the baby on the mother's skin, the baby was much better, and they were able to decrease the mortality rate by 51%, which is a huge number. So just because of kangaroo care, a lot of babies survive. And these days, we actually know it's not just for survival rate, but it's also for the neurodevelopment, which is quite good. It arranges a good sleep pattern. Also, the breathing pattern is better, bonding with the mother or with the father or even with the family members, because you know these days there are a lot of units which are incorporating also children, like siblings, so they can hold the babies as well. So we can do a lot, and kangaroo care is one of the best way how to deal with the patient as well, and how to actually engage the parents in the care for these little ones. So developmental care, as we heard, someone said like 2 decades back, yeah, so, but that was the time when it rapidly increased, so around 80s, we just discovered that our care is sometimes iatrogenic. So we try to help the babies, but with some of our intervention, we are actually harming them. So we're supposed to take it in consideration, and we should also think about the neurodevelopment and about
about different things than just to cure the patient's lung, heart, or bowels, but we should look at the baby as the whole complex unit. So I think that's right now done for me. And I'll hand over back to Dina, so she will continue with her talk, and then we will go back to mine. Thank you Sophia. Thank you. طيب اوكي احنا كده خدنا introduction عن developmental care. طيب ايه هو بقى وانا المفروض مني اعمل ايه؟ اهم حاجه البوزيشن بتاع البيبي جوه الحضانه. positioning. البوزيشننج ده هيوبتمايز musculoskeletal development and behavioral organization. كام حد فينا عنده في الحضانه البوزيشن الاولاني؟ كله صح؟ كله. طيب كام حد عنده البوزيشن الثاني؟ بنحاول we are trying which is good. طيب شايفينه صعب؟ شايفينه صعب ان احنا نحط البيبي كده وهو كده؟ ان شاء الله بعد الورك شوب دي مش هيبقى صعب. طيب مطلوب مني اعمل ايه في البوزيشننج؟ يعني ايه الجايد لاينز بتاعت البوزيشننج ريجاردلس انا مستخدمه ايه؟ يعني ريجاردلس انا مستخدمه ايه المفروض احط البيبي ازاي؟ في symmetrical postures ممكن احطه supine, prone او side lying، بس اهم حاجه trunk flexion, shoulders and hip flexion وabduction كله يقرب من بعضه ويبقى flexed. shoulder protraction and hands near the face. هو بيطمن لما تبقى ايده جنب وشه، بيحس ان هو كده زي الانترايتراين posture، هو مطمن كده. neutral alignment of the ankles and the hips. دي بالنسبه لنا عشان ابقى صريحه معاكم هيبقى صعب. ليه؟ لان هم عندهم حد هناك بيعمل دي اسمه occupational therapist، بس هنحاول نقولها لكم ان شاء الله في الهاندز اون. neutral alignment of the head and neck whenever possible. احطها center. وحاجه كمان انا ما ينفعش راسه تبقى اقل من نصه التحتاني. طب هي دي بتحصل امتى؟ لما بنحط البيبي في الحضانه على وشه ونبقى عاملين ايه؟ مرفوع كده فوق عن تحت. طب ده ايه مشكلته؟ هيعمل لي intracranial hemorrhage. فلازم اخلي بالي ان لازم نصه التحتاني يبقى اقل من نصه الفوقاني. اليوز اوف swaddling او nesting عشان احط boundaries للبيبي while ensuring safe sleep environment. ما يتخنقش، لان البيبي لو الباوندريز عملت له قفلت له نفسه خلاص هو كده I lost this baby. regular position changes علشان ما يبقاش عندي preferential head turning او يبقى عندي اي حاجه من المشاكل دي. هي دي السمبل جايد لاينز اللي ممكن اعملها باي بوزيشن 8 اب تو. ممكن استخدم الباوندريز بتاعتنا الخضراء او فوق، ممكن استخدمها باي حاجه. طيب ايه رايكم في البوزيشنز دي؟ كم حد عنده الدبليو بوزيشن بتاع الهاندز؟ بنشوفها كتير صح؟ الان بوزيشن اوف ذا ليجز. نو باوندريز خالص، محطوط في الحضانه من غير اي حاجه. طفل طول النهار نايم على الناحيه دي لغايه ما الناحيه دي بقت فلات وواخده asymmetrical شيب عن الناحيه الثانيه. الباوندريز محطوطه بس صغيره جدا، مش عامله اللي انا عاوزاه من البوزيشننج. طيب ايه اللي المفروض الاقيه؟ المفروض الاقيه زي اللي فوق. whether انا حطاه تامي تايم، whether انا حطاه سايد لاين، whether انا حطاه على الباك، كله لازم يبقى فليكس. وكان في one of the doctors كانت في انجلترا، هي بتيجي هنا تدينا ورك شوبس وبتتابع البيبيز بعد كده في العيادات. قالت لي بالظبط كده، قالت لي انا بلاقي البيبي داخل عليا اللي معمول له اي حاجه من اللي تحت دي ماشي بظهره، مشدود لظهره. ليه؟ لان الترانك تون بتاعه ضعيف جدا، وبيقعدوا يعملوا معاه فيزيوثيرابي وللاسف بيفضل مشدود على ظهره. عشان احنا بنعمل ايه؟ بنعلق البيبيز بالعليقه بتاعتنا دي، فبيفضل عامل اكستنشن حتى بعد ما يكبر يفضل ماشي بظهره with a very bad central tone. طيب دي بقى حاجه جميله جدا. دي زي دراسه اتعملت عن حاجه من الحاجات الايدز اللي انا بستخدمها في البوزيشننج، شبه الايد موجوده وسوزي جايبها لنا معاها. ادوها للام تحطها عندها خلاص ليوم جوه لبسها، وبعد كده
حطوها على البيبيز. شايفين جروب سي؟ جروب سي ده اللي هو مستخدم الزاكي، اسمها زاكي maternally centered. كم ايفنت اوف براديكارديا وابنيا؟ زيرو ايفنتس اوف براديكارديا وابنيا. مجرد ان هو حاسس بريحه مامته اهي هي دي، يدوها للام ويحطوها. مجرد ان هو حاسس بريحه مامته جنبه وهي عامله زي الايدين فكانها على طول حاطه ايدها معاه. Zero events of apnea and bradycardia with a very simple intervention. طيب يبقى احنا كده اتكلمنا عن positioning. طب ايه تاني في الديفلوبمنتال كير؟ الحاجه الصعبه reduction of noxious stimuli in the environment, light, noise, and buffering of any painful maneuver. أنا عارفة إن ده صعب عندنا، بس كام واحد الألارم عنده صوته عالي؟ كام واحد أما بيسمع الألارم اتعود عليه ومش بيطفيه؟ أنا عندي واحدة من النيرسز بتقول لي أنا حتى بسمع الألارم في بيتي، فلما بسمعه هنا بحس إنه على طول في ودني فمش حاسة إن في حاجة مش طبيعية. قول لها اول ما تسمعي بصي على البيبي واقفليه، خلي صوته شويه قليل، ما ينفعش الصوت العالي ده، احنا مسموح لنا 45 ديسيبل اونلي. كم واحد مننا لما بيكشف على البيبي بيفتح الحضانه ويقوم رازعها؟ كلنا، وانا كنت منهم على فكره، كلنا افتح الباب واقفله. قفله الحضانه دي 150 ديسيبل. قفله الحضانه، تخيلوا انا بعرض للبيبي قد ايه نوكشس ستيمولاي كل شويه. كم واحد فينا عنده في اليونت اللي هي البانجنج اللي هي الباسكت اللي بنرمي فيه الحاجات اللي بيعمل صوت كده بالرجلين؟ كتير. وده في نفس الوقت نوكشس جدا للبيبي. طب هو ايه بقى مشكله النويز؟ النويز هيعمل لي هيرنج امبيرمنت دي كلنا عارفينها. طب ايه بقى مشاكل ثانيه؟ ده طلع عنده مشاكل ثانيه اكتر كتير من hearing impairment. ميديكاين، primary hypoxemia, tachycardia وابنيا. هيعمل لي impairment of growth and development. كم حد عندنا يقول لك انا ندي للبيبي كالوريز ومش بيكبر؟ ليه مش بيكبر؟ ليه مفيش appropriate weight gain؟ عشان هو قاعد في stressful environment. Environment is very stressful. طيب زودي intracranial pressure، هيعمل لي intracranial hemorrhage وsleep deprivation and disturbance، وكله عمال vicious cycle يجيب ايه؟ طيب ممكن اعمل ايه؟ اللي في ايدي هي دي التبس اللي احنا نفسنا كلنا نعملها. avoid tapping او writing on the incubator. ما ينفعش وانا بمر قاعده عماله بخبط على الانكيبيتر، صح؟ ما هو يعني ده مش هتفيدني بحاجه، بالعكس دي هتضرني البيبي. يبقى avoid tapping on او writing on the incubator. close incubator doors and portholes carefully. وانا بقفلها ببقى بحسس على الانكيبيتر مش طخ طخ، ماشي؟ have designated quiet times during the day. وقت كده معين نهدي النور ونيرس قاعده فور اوبزرفيشن، خلاص او انا قاعده فور اوبزرفيشن ومهديين الدنيا خالص والنويز والنور. encourage staff and visitors to talk quietly and avoid talking over the infant. ما ينفعش اجي ابقى بمر جنب الحضانه فوق البيبي، خلاص شفنا البيبي ناخد الورد راوند بتاعتنا away from the incubator. avoid medical and nursing word rounds away from the bedside and be mindful of speaking quietly. حتى لو عايزه اتكلم او اقول observation ابقى بهمس، بتكلم بصوت واطي جدا، مش قاعده بتكلم زي ما كنت انا بتكلم دلوقتي بدي توك او حاجه، خلاص. ولو عايزه اقول حاجه كتيره اخد بعيد عن الانكيبيتر. طيب البانجنج بين ليدز ايه دي؟ اللي هي الباسكت. عندنا كل واحد جايب حاجه عشان يفتحها برجله تقوم دب، يفتحها برجله تقوم دب، كل دي اصوات للبيبي. اوكي؟ set monitor alarm limits and tone at appropriate levels and try to silence alarms as soon as possible. الارم مهم عشان ابص البيبي، بس اول ما اسمعه اجري عليه واطفيه، وما ينفعش يبقى الارم اللي هو صوته موصل للجيران. واما اجي ابيرتشيز الايكويبمنتس، لو اي يونت هتتعمل جديد لازم يبقى عندي سبيسيفيكيشنز في البيرتشيز بتاعي، اللي هو لازم تبقى عندها ايه؟ لو نويز كرايتيريا. ما يبقاش بيقول لي انا اصل فرحان الالارم بتاعي صوته عالي جدا وبيصحي اي حد وبيلحق البيبي، لا انا مش عايزه كده. انا اوريدي موجوده في اليونت، فانا عايزه حاجه بلو نويز. ولازم امونيتور نويز ليفلز periodically علشان اعرف التايمز اند كوزز اوف هاي ليفلز. والجهاز ده موجود على فكره واحنا جبناه، اللي بيعمل مونيتورنج للنويز ومش رخيص ب 250 جنيه. ومش غالي، سوري. مش غالي. طيب تاني حاجه limiting الانفايرمنتال لايت. ازاي بقى ان انا احاول اقلل النور عن البيت؟
دي سهله ليه؟ انا عندي بيبقى في constant bright light في النيرسري، ده بينترفير مع الناتشرال diurnal rhythm and over stimulate the baby. على طول عماله اعمل stimulation للبيبي. لايتنج ممكن يبقى adjustable خلاص، والماكسيمم بتاعي من 100 ل 600 لوكس، وده برده جبناه جهاز وبرده رخيص ومش يعني مش معضله خالص، موجود عندي في البيت. طب انا بقى التيبس بتاعتي هقلل ازاي اللايت؟ اول حاجه ممكن اعمل حاجه اسمها individualized light. يعني ايه؟ لما اعوز لايت مش لازم انور على كل البيبيز اللي في كل الحته دي، يبقى عندي حاجه individual اجيبها للبيبي ده، بركب مثلا بيك لاين، بركب كاني، بركب حاجه وخلاص ويتفي وخلاص. الادجستبل لايتس دي مش موجوده في كل حته، بس في يونتس بيبقى عندها الزرار اللي هو بيعلي ويطفي النور، اوكي؟ موجوده اقدر استخدمه، مش موجوده خلاص مش مشكله. مونيتور امبيانت لايت ليفل، ده زي ما قلت لكم جهاز موجود وافيلبل ومش غالي خالص، بشوف انا وصلت لفين، وكان بيقرا عندنا على فكره الافات. شيلد الانفنت فروم بلايت لايتوسكوب كفر. طب ما عنديش كل ده، بعمل ايه؟ بغطي الانكيوبيتر زي ما بتعملوا في عيانين البالمونري هايبرتنشن، كلنا بنعمل كده صح؟ بنغطي الانكيوبيتر ده، مش بس بالمونري هايبرتنشن، ده كله المفروض يتعمل كده، اهديله اللايت شويه. اوكي؟ وفي نفس الوقت ما ينفعش اهدي اللايت وما ابقاش شايفه البيبي ولا اعمل له اوبزرفيشن، وهي دي الكريتيكال. انا لازم ابقى متاكده ان انا في حته انا باصه فيها على البيبي او الالارم اتاتش للبيبي. طب في حاجه بقى دي اسمها كيو بيز كلاستر كير. يعني ايه؟ دي بارت من الديفلوبمنتال كير. يعني بمعنى انا مثلا جايه امور، اوكي؟ انا عارفه ان النيرسينج كير بتاع البيبي الساعه 10، انا بقول عشان ما اجيش واضيع وقتي فانا هخليهم يخلصوا النيرسينج كير، بعد كده هاجي امور الساعه 11 او 11 ونص خلاص، او انا مش فاضيه وقت ما هم يعملوا نيرسينج كير فانا هاجي امور وقت ما انا فاضيه. انا كده فتحت على البيبي قد ايه؟ فتحت عليه كتير صح؟ لا، نظبط كلنا نفس الحاجات في نفس الوقت وبعد كده نسيبه يرتاح، هو ده اللي اسمه كلاستر كير. طيب المشكله ان ساعات يا جماعه الكلاستر كير بيبقى برضه تو ستريسفul فور ذا بيبي. انا حاطه many procedures at the same time وهو مش مستحمل، بلاقيه قاعد فعلا مش مستحمل ومتضايق، وهنقول ده في الهاند اون. طب اعمل ايه؟ لا خلاص بقى اعمل fewer procedures at this time وبعدها بشويه اعمل fewer procedures. يعني هي القصه كلها احساسك بالطفل، قادر يستحمل كل اللي انت بتعمله ده الساعه 10 والساعه 1 ولا مش قادر؟ مش قادر وبتعملوا حاجات كتير، خلاص اخليها جزء 10 وجزء تاني الساعه 12 وجزء الساعه 2. تمام؟ طيب وانا بعمل بسحب، بركب كانيولا، بعمل الحاجات دي، حد مننا فكر ان الطفل ده موجوع؟ طيب هو ديفنتلي بيكوز هوريكم دلوقتي كميه الستريس اللي بيتعرض له الطفل لكل بروسيجر. المفروض اعمل حاجه اسمها comforting techniques، يعني احاول ان انا اعمل buffering للبين بتاع الطفل ده. ازاي؟ انا ممكن وقت ما انا بسحب اعمل له نون نيوتريتيف سبلمنت خلاص، يا اما بتيتينا يا اما بالام، خلاص يحس ان هو شويه مرتاح. اعمل له كونتينمنت، امسكه بايديه ورجليه خلاص جوه زي حاجه لفاه بيها، اعمل له كونتينمنت علشان يحس ان هو مرتاح. امسك جراسبنج فينجر، انتوا متخيلين اب تو ان انا ماسكه ايده او جراسبنج فينجر دي ممكن تريحه عن ان انا عماله بعمل البروسيجرز دي ومش واخده بالي من الستريس. طبعا دي شكلها مرعب جدا، بس هي دي بتقول لكم ايه الحاجات الاكستريملي ستريسفul والحاجات المودريتلي ستريسفul والليتل ستريسفul. حد متخيل ان الحاجات من الاكستريملي ستريسفul اللي هي multiple attempts inserting IV الكانيولاس اللي بنقعد نفتح ونرمي نفتح ونرمي مترقمه فين؟ extremely stressful. intubation، الانتوبيشن حتى لو من first attempt is extremely stressful. الانسرشن بتاع التشست تيوب، التشست تيوب بجد مش ستريسفul، يعني الطفل فعلا بيبقى يعني خلاص مش قادر. الاي اكزامينيشن بتاع الار او بي is extremely stressful. خلاص تخيلوا بقى المودريتلي ستريسفul النابي تشينج، يعني لو البيبي بيغير البامبرز الستريسفul. حد فكر في دي قبل كده؟ فيعني البيبي فعلا بيبقى ستريس عندنا في الحضانه، اوكي؟ التويلت لما انا بحط له قطره في عينيه ليتل ستريسفul، كل حاجه عنده ستريسفul لازم ابقى واخده بالي انا بعمل ايه وازاي. طيب سليب بروتكشن، في حد عندنا هنا بيعمل سليب بروتكشن في الحضانه؟ يعني بيجي مثلا من الساعه 12 بالليل للساعه 6 الصبح بيقول لك خلاص انا مش هلمس البيبي الا لو محتاج حاجه، هديله بس رضعته واقفل عليه وخلاص. في حد بيعمل كده؟ ايه ده؟ بيحصل؟ ده كويس ان هو طمنتيني. طيب اوكي، المفروض يا جماعه
طيب المفروض يا جماعه الطفل ده اعمل له سليب بروتكشن، يعني مش لازم وقت بالليل اقول للنيرس شفطي له اعملي له كل حاجه، اديله فتره يرتاح، هو بني ادم هو بيحس، هو مش حاجه موجوده ما بتحسش، اديله فتره يرتاح، اديله بس الفيدنج بتاعه واقفل عليه اند ذاتس ات. اهم حاجه اوكي اللي هي ايه؟ facilitation of parental presence in the NICU is of utmost importance without strict visiting protocols. كم حد عندنا عنده مواعيد زياره في الحضانه؟ الام تدخل في اي وقت عندنا كلنا؟ في حد بيقول لا؟ صراحه الام ده كويس. No strict visiting protocols، مع ان المفروض الاب كمان ممكن يعمل سكين تو سكين. على فكره اي حد ممكن يعمل سكين تو سكين، بس يعني مش مشكله، لو الام بتيجي خلاص اوكي. ما حدش يمنع الام انها تخش، ما حدش يقول لي اصلها مش بيرضع طبيعي فمش دخلها تعمل سكين تو سكين. الام should be present، لو تقدر 24/7 يبقى 24/7. طيب يبقى احنا كده اتكلمنا عن الديفلوبمنتال كير. طيب ايه الجولز بقى؟ هو انا عايزه اوصل لايه؟ انا عايزه اوصل بحاجه للانفنت وحاجه للمادر. الانفنت انا عايزه ريديوس ستريس طبعا نمبر 1، وعايزه conserve energy وانهانس recovery، promote growth and well-being، protect sleep، support emerging behavior at each stage of neurodevelopmental maturation. The goals for developmental care for the family are encourage support of parents في الحضانه، enhance family emotional and social well-being. So DC practice was found to counterbalance the detrimental effect of life-saving yet stressful inducing leaky task. احنا عارفين ان احنا بنعمله is life saving، بس لازم نفكر ان هو stressful، ان هو بيخرج البيبي بعد كده عنده مشاكل. طيب دي ستادي اتعملت، بصوا النت كاب دي هي دي الديفلوبمنتال كير ابلكيشن والكنترول جروب. ميكانيكال فنتيليشن دايز اقل، سي باب دايز اقل، post conceptional age at oxygen withdrawal اقل، bronchopulmonary dysphagia اقل، weight gain احسن، head growth احسن، post conceptional age at discharge احسن. يعني حتى هخرج البيبي بدري وهخرجه كويس، يعني هي كل حاجه فيها simple وفي نفس الوقت بتفيد البيبي. طيب هنا احنا محتاجين نبطل نفكر مع بعض في البايو ميديكال موديل اوف كير مع السايكو سوشيال ديفلوبمنت. زي ما قلت مش هقعد افكر الحمد لله البيبي ده ما عندوش نيكوتايزنج انتركولايتس، الحمد لله البيبي ده ريكفرد فروم سبسس، الحمد لله البيبي ده شلته من على الفالف. طب البيبي ده مخرجاه عامل ازاي؟ البيبي ده هيبقى كويس في المدرسه؟ البيبي ده هيبقى كويس مع مامته ولا هيبقى عمال بيعيط وزي امي لسه قايله لي من قريب انا مش عارفه انيمه في البيت غير في الدوشه. مش بينام غير في الدوشه، اتعود على صوت الدوشه. So what will happen بقى if developmental care is not applied؟ هيبقى عندي البيبي ده واحد stressed على طول extended high level of noise, lack of pleasant touch, lack of pleasant smell, intrusive lights, lack of visual stimulation, interrupted sleep. كل ده هيعمل لي stress. Types of stress ساعات ممكن يبقى positive في الاول شويه، بس للاسف احنا كلنا بنوصل للتوكسيك type of stress. وهو ده اللي قلت لكم عليه ان انا في الاخر بيبقى عندي بيبي كلنا مش عارفين هو ده اوتستيك، طب هو ده ADHD، ده حاجه لسه كلاسيفايد جديد في الاي سي دي اسمه sensory processing disorder، وهو ده اللي بيخرج عندنا من الحضانه. ايه السنسوري بروسيسنج ديس اوردر ده؟ العيان ده من كتر ما هو عنده لاك اوف بليزنت تاتش كل حاجه بتلمسه بيتفزع وبيحس انها بينفل، وزي ما قلت لكم ماشي على طول بظهره عشان احنا على طول حاطينه في اكستندد بوستشر، مش قادر يركز في المدرسه بس في نفس الوقت هو ما عندوش مش فولفيلنج كرايتيريا اوف اوتيزم او ADHD. هنعمل ايه؟ هنقف ونفكر. اوكي؟ طيب احنا محتاجين نبتدي صح؟ نبتدي واحده واحده؟ نبتدي واحده واحده. بس محتاجه الاقي فيرست فولور. يعني انا محتاجه اؤمن بالايديا، بعد كده اجيب حد معايا واشوف فيرست فولور ونجري مع بعض ونimplement in our unit. طيب اكتر ناس ابتدوا يimplement developmental care in their units عملوا حاجه اسمها الPDSA. يعني ايه الPDSA؟ هم عملوا planning، بعد كده قالوا هنعمل كذا اللي هي الدو ستادي هنعملها بايه وايه الحاجات اللي عندنا واكت. اوكي؟ ما ينفعش اجي النهارده الصبح من غير ما ارتب اي حاجه واقول انا جاي احط البيبي ده في البوزيشن ده وامشي، اول ما امشي يعملوا ايه؟ هيفكوه في الكارير اللي بعده. صح؟ يبقى انا لازم plan, do, study and act. From where shall we start? عندي quick fixes: holding the infant during oral and lavage feeding, creating and enforcing a policy on cell phone use,
حط التليفون في الاشارة واحنا بنعمل كير للبيبي، التليفون عمال بيرن وانا بعمل كير للبيبي، برغي في التليفون وانا بعمل كير للبيبي وصوتي مش واخده بالي منه، كل ده is prohibited. Eliminating radios and extraneous، بسمع ميوزك بالليل وانا بعمل كير للبيبي عشان اتسلى. Initiating developmentally supportive bathing and weighing. Admitting infants directly into a snuggle up او اي حاجه من اللي هنوريها لكم دلوقتي اول لما يخش على طول. احط جايد لاينز للبوزيشننج ايدز بالعربي واحطها في الحضانه. Eliminating loud rings على الفون، انا لو تليفوني لازم يبقى معايا عشان الدكاتره ساعات بنعرف يبقى لازم اعمل تليفونهم، اوطي الرينج خالص او اعمل له فايبريشن. Decreasing noise from mobile computer workstations، لو عندي ورك ستيشن لاي كمبيوتر اقلل منه الصوت. No strict visiting protocols، الام تخش في اي وقت. وزي ما قلنا انا لو عندي بيبي دلوقتي 24 ويكر 500 جرام، كلنا بنقول ايه؟ بنقول لها يا ماما ده سقط وخلاص مش مهم وبنحطه وياخد بقى هو نصيبه. I should invest in today and judge who will survive and who will not. يعني انا ليا دعوه دلوقتي، ماليش دعوه مين هيكمل مين مش هيكمل، الفول تيرن نفسه ممكن يحصل له كومبليكيشن وما يكملش، وال 900 او 800 جرام او 500 جرام يكمل. Key message بتاعتي: neonatal nursing environment can provide stressful stimuli to premature and sick infants. Preterm infants are born prior to and during critical periods of brain development. Developmental care aims to implement modifications to the nursery environment and care practice to reduce stress on infant and promote normal neurologic development, which may help reduce morbidity. Attention to noise, light and positioning, handling and sleep preservation can all help to reduce stress and maximize outcomes. وزي ما قلت دي زي طوبه كده بترميها الاول في الميه وبعد كده ايه ان شاء الله كله بيفضل. Thank you. Alright, so before we start, Thank you so much, Dr. Thank you for this very fruitful information, and hope everyone from now on will apply this in our NICUs. Thank you so much. Thank you, Dr. Asma. Thank you so much.